إلقي همك على الرب وهو يعولك، ملقين همكم عليه وهو يعتني بكم. أعطنا يا رب إن كل ليلة نلقي هموم اليوم ونبدأ رحمتك جديدة كل صباح، ونبتدي في كل صباح بيوم من جديد، وفي نهاية اليوم نلقي هموم اليوم على قداس باكر، ونخي ونلقي بهم عليه ونطلع احنا من غير هم. وكل يوم ليس لنا يا رب، ليس لنا الا اسمك القدوس، وليس لنا يا رب على هذه الارض الا هذه المذابح. نلقي همومنا عليها كل يوم، ولست اتصور ولا اتوقع ان تكون حياه بلا مذابح بلا قداسات. وان كان لم يكن هناك مذابح فاين نلقي همومنا يا رب؟ انت التي تقول القي همك علي وانا اعولك، كلمه في سرك امسك همومك كل يوم ارميها على ربنا. اول ما تصحى الصبح وتفكر في هموم موجوده ارميها على ربنا، وزي ما قال القديس يوحنا الدرجي تصحى الصبح وتقول باسم الاب والابن والروح القدس الواحد امين، المجد للاب والابن والروح القدس الواحد امين، وسيب السرير وقال لهم جعلنا مستحقين، قل بشكر يا ابانا الذي في السماوات، والقي همك عليه وهو يعولك، ملقين همكم وهو يعتني بكم، لان المجد دائما ابديا امين.